السلام عليكم ورحمة الله. الصلاة والسلام على رسول الله. رمضان مبارك سعيد، تقبل الله منا ومنكم. إن شاء الله غادي نشارك طريقة المسكر في الحريرة، حريرة صحية 100%. بسم الله. ندوز المقادير. دار الحمص يرقدن، العدس بلدي يرقدن، يباون الفول يرقدن، زيت العود، البصلة محكوكة، الربيع، القزبور بالمعدنوس. القزبور يقود في المعدنوس، نطحو بلا الكرفس، نكرفسو في الكسكيل. داري قرنت مزيان يخمر. التوابل، داري حبوب الكزبرة، الكمون اختياري، القرفة، سكنجبير، البزار، الكروية، الخرقوم بلدي، التحميرة على حسب اللون. داري زرع الكتان، الشانوج، حبة رشاد، النافع، حبة حلاوة، تيسنت، تفيداست. ان شاء الله غنبداو. بسم الله. غنقير حياة الكمية كاع مهمة حيت زيت العود باش تكون نقعتي حتى الاحمر ونقعتي فيه نهائيا. بسم الله. تبعي مزيان. بسم الله. أزال مليح تقريبا كرهت الحبات على حسب ديال الكوكوط، شويه تنقر. هاد الشحر حازالي ماد مزيان. راه القوامه تشحر، ولكن تولي الشحر تحرق الزيت مجرد يبين. وما لقيت التحيات صافي نزيد غوات الحمص بالعدس بالفول. صافي شعل العطريه، شعل سنار كيح نوان. عاد نكح الحبوبات نضرب بها. ان شاء الله نبيع الفيديو باش هادو يطول. مثلا من بعد حتى الشحر البصله باش الجهد نسى يرز، نتقع شويه الكميه تكون في البصله. العدس كلشي رطب كمان، حتى العدس رطب بحال كمان. العطريه، الربيع غنكح غير يميك متبقى تسمن دبر. على شحال الحبوبات كحلوان قلب حتى نوصل المرحله الثانيه ان شاء الله. من بعد غير اللي حلوان الحبوب غنزيد الربيع. بسم الله.
الربيع كنسناو القزبور بالمعدنوس وقيس كاع الكرافس على حسب الكرافس. يفوتي بزاف غير الوقت وسماد، غير الوقت نص تزري. بالنسبه للحبوبات تنتجها حال الاخر تيسنت، شكون تيسنت ولا تنتج الحبوبات ديالنا عندنا دغيا. من بعد تسيح اختار تيخمير تا بلديت، خصك تقرنت مزيان، تيخمر مزيان، غير طحن مزيان حمولينيكس عاد تنكح، عاد تنكحي العنيد. هاتي من بعد على اللي يطحن يحتاج تخمير غير تا بلديتي الحريره منها، ولا تضرو نهائيا المصران ولا تحسوا تلاقي تيفخر المصران دا حتى مطيشه واش تحتاج الحموض ديالي اللي انا ما نتخمر تا بلديت واش تحتاج تا مطيشه. انت تسلي ولا التشكا تخطط، ولكن هادوك انا يبربر صافي تلاقوا وحدات. صافي على درت الجحي الطباخ ساعه، مده ساعه على حساب قرنت مزيان ولا تيري عينو مزيان ان شاء الله باش كتستتم الفيديو ان شاء الله. بالنسبه للون الكاميرا راه تبين اللون يصفر، ولكن في الواقع حتى هو يصفر غير الكاميرا واش في الحق نتما تنتصوير. من بعد اللي حتى الجحي في الطباخ ساعه كليساو مليح كاع ملي رجعت الطبخ مده ساعه على حسب قرنت مزيان راه تيري اي طبخ المده يطول. نبقاو مسكرينه ان شاء الله. الفيديو ديش كان خصنا ربي، والسلام عليكم.